باقية دقيقة دعيو معانا يا خوتي يا خوتي، يا ربي يا ربي ان شاء الله. اخوتي المهم دروك راه غادي نتفرجوا في المنتخب الجزائري ان شاء الله. السلام عليكم. اليوم نهار جديد، يا ضرب ال drapeau اللي راه مورانا ولا راني لابسه زعما وراني راه ما على بالكم. اليوم راني ماشي نتفرج في اسيا l'Algérie deuxième partie، mais ماشي في مصر، غير هنا. دوك تبعوني وتشوفوا وين راني رايح. هيا كيما شفتوا راني ماشي للزيكوطو، ماشي نتفرج في البارتيه راهم عارضيننا. donc رحنا ماشيين و essayer نصوروا لكم كلشي ونبارطاجيو. الحاجة الاولى والاولى اللي رحنا ماشيين عليها c'est l'équipe nationale. دعيو معنا ان شاء الله ربي يسهل لنا وربي يسهل كاع les clubs تاع العرب، منهم المغرب، تونس، مصر، l'Algérie، موريتانيا. donc وها هو حبيبنا راه معانا، تحية لك حبيبي. donc نتلاقاو عندهم. السلام عليكم. You go and can't without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You was being bad. That you stole my love, you stole my time, you stole my heart. You begging me to come out with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you. You begging me to come out with you, you. Bon كيما شفتوا رحنا جينا هنا عند حبيبنا، رحنا داخلين نتفرجوا. 1 2 3 viva l'Algérie ان شاء الله، ان شاء الله مربوحه ان شاء الله. احنا جينا عند هذا الحبيب هو اللي عرضنا. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله بارك الله، الله يحفظك صحيح. ان شاء الله ال victoire، ان شاء الله ال victoire. Bon كيما شفتوا رحنا وصلنا رحنا هنا في زيكوطو، ال partie راه عاد ما بداش، الغاشي ما تامنوش كاع راها معمره، تعرفوا بلي يبغيو هذا الفريق. وحبيبنا هذا ما عرفتوش، هذا الاخ من المغرب راه يناصر الفريق الجزائري و même الفريق المغربي. ان شاء الله ان شاء الله ال victoire للزوج ان شاء الله، ان شاء الله ان شاء الله يكون خير ان شاء الله يا رب ان شاء الله. ما عليا غير نقول لكم راهم داخلين. هاي ادعوا معنا ان شاء الله يا ربي. ادعي شوف بالك كاع ان شاء الله يا رب 1-0 ان شاء الله يا رب، يا ربي يا ربي ان شاء الله ال victoire. 1, 2, 3, viva l'Algérie! 1, 2, 3, viva l'Algérie! Mon premier but البلايلي، ربي يحفظك خويا، كيما فرحنا ربي يفرحك ان شاء الله وحبيبي. كيما شفتوا هذا تحديثنا من المغرب وراه فرحان معنا، حتى حنا ان شاء الله نحبوها لكم ونفرحوا معاك ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. Bon كيما شفتوا راه ماركاو لنا بلايلي، راه ماركا لنا premier but كيما فرحتنا ان شاء الله، وراها المقابلة راها تركي ساعة ان شاء الله، ان شاء الله كيما قلنا la victoire ان شاء الله يا ربي، ربي يسهل لنا ان شاء الله. و deuxième but ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. ان شاء الله رمضان وبعد علينا في العيد. لا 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 بوا راحت، رحنا عندها. مرحبا بكم خوتي ان شاء الله، كما راكم تشوفوا الصالون de thé زيكوتو طريق la rocade. مرحبا بكم خوتي ان شاء الله. You go and can't without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna shoot to the Bon وصلنا ل 77 partie بدات زيرو حتى 1-0. عباك باللي كيوصل هاد ال moment بنادم يولي يخاف. يا ربي على ربي ان شاء الله. الله غير ربي غير ربي، ربي شاف فينا 78، الحمد لله يا ربي. Bon كيفاش شفتو دروك راه 86 ديال لورد هادي ما تأمنش يا لا ان شاء الله الربح ان شاء الله. ال joueur اللي عجبك في هذا المقابلة شكون؟ خويا كاع انا عجبوني كاع. احنا 90 ما راش باقي بزاف 3 minutes ان شاء الله ال victoire ان شاء الله. راها باقية دقيقة دعيو معانا يا خوتي يا خوتي، يا ربي يا ربي ان شاء الله ال victoire ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. Viva l'Algérie! 1, 2, 3, viva l'Algérie! كيما راكم تشوفوا ربحنا 1-0، الحمد لله يا ربي. وبن شيخ اخويا، هاد الربحه مهداة ليك ان شاء الله، مهداة ليك خويا نبيل. الله يعطيك الصحة خويا اللي جيت من بعيد للكاميرون. مرحبا بك نبيل، يعطيك الصحه. كيما شفتوا رحنا مشينا تفرجنا بارسيا وراه ال victoire. انا ايوا دوك ان شاء الله نتمناو الربحه ثاني les Marocains، les Égyptiens ان شاء الله، les Tunisiens ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي ان شاء الله. كما قال لك ان شاء الله مازال. الله يحفظك، صحيت، بارك الله فيك. ها هما ثاني احبابنا، ها هما. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ça va لاباس؟ فرحونا ويستاهلوا. يستاهلوا بزاف خويا والله. ان شاء الله هذه هي ان شاء الله. viva l'Algérie. هذه هي نبيل، الله يديم عليك خويا. الله يحفظك، صحيت. وغادي نسيو نبادلوا الفرحة مع حبيبنا. السلام عليكم، الله يحفظك، صحيت. يا درا الاخ كيفاش؟ الحمد لله فاز الفوز، فرحنا بالفوز تاع l'Algérie الحمد لله، و toujours مع l'Algérie، مع les Marocains، مع les Tunisiens. ان شاء الله نتلاقاو في la finale، وفي la finale الا تلاقينا l'Algérie ولا ال Tunisiens ولا les Marocains normal، ما كاينش مشكل. اللي داها هو هذا ان شاء الله. وهذا الكلام من المغربي ان شاء الله. donc ما عليا غير نقول لكم viva l'Algérie ان شاء الله prochaine vidéo. احنا وصلنا.